نحن البشر عنا قوة خارقة، فينا نقعد نلعب على البلاي ستيشن أو نحضر فيلم أو نقعد على الموبايل ساعات مطولة متواصلة من دون انقطاع في التركيز ولا حتى ثانية واحدة. لكن هالقوة الخارقة بتختفي لما نحن بدنا ندرس أو نشتغل، كل 3 دقايق بنقطع التركيز وبيصير بدنا ناخد استراحة وسلم لي على الإنتاجية. السؤال هو ليش؟ والجواب هو هي المادة الكيميائية واسمها الدوبامين. الدوبامين مسؤول عن السعادة والنشوة عند الإنسان. تعريف تاني للدوبامين هو الرغبة. باختصار الأفعال اللي بتعطينا دوبامين بيكون عنا رغبة نسويها، والعكس صحيح، أي فعل بنقوم فيه بيعطينا دوبامين. حتى شرب الماء بيفرز كمية دوبامين، كمان القراءة أو الدراسة بتعطينا دوبامين، لكن مو كل الأفعال بتفرز الدوبامين بنفس الكمية. أفعال مثل مشاهدة الأفلام، الألعاب الإلكترونية، القعدة على التليفون بتفرز كميات أكبر بكتير من القراءة، ولذلك بنستمتع فيها أكتر. إفراز الدوبامين بيكون بالممرات العصبية. لنقرب شوي ونشوف شو بيصير. الدوبامين بينفرز بين الممرات العصبية وبينتقل على مستقبلات الدوبامين، لكن لما بيكون في إفراز كبير للدوبامين الجسم بيبني مستقبلات جديدة وبيأرسل رسالة للدماغ، وهون بتيجي السعادة. أي نقص بالدوبامين بيسبب ملل وكآبة. لنشوفها على الرسم البياني. لما مستوى الدوبامين بيطلع مثلا لتصفح الانترنت لأول مرة بنشعر بالسعادة، لكن الجسم بيبني مستقبلات أكتر، فبيصير تصفح الانترنت أمر ما بيجيب سعادة، لكن غيابه بيسبب ملل. لحتى نشعر بالسعادة بدنا كمية دوبامين أكتر، فنحن ممكن نشتري لعبة إلكترونية ونرفع مستوى الدوبامين مرة تانية. كمان الجسم بيتفاعل وبيبني مستقبلات زيادة، وطول ما عنا دوبامين أكتر من المستقبلات بنشعر بسعادة. لنفرض بيوم من الأيام خرب الموبايل وانقطع النت، فصار عنا هبوط بمستوى الدوبامين. الجسم كمان هون بيتفاعل وبيهدم المستقبلات، وبالتالي بيرجع مستوى الدوبامين بالجسم للشكل الطبيعي. لكن هذا النقص في مستوى الدوبامين بيسبب ملل، كآبة، عدم رضا وعدم رغبة لفترة معينة لبين ما الجسم يتأقلم مع هبوط الدوبامين هذا. هي الظاهرة اللي نحن ناويين نستعملها ونستغلها لنرجع مستوى الدوبامين للشكل الطبيعي، ونقلب احتياجنا اليومي من الدوبامين من العادات السيئة للعادات الجيدة. وهذا اللي بيسموه الدوبامين فاست، اللي هو صيام الدوبامين، أو الدوبامين ديتوكس اللي هو التخلص من سموم الدوبامين. ونحن بدنا نستغل صيام الدوبامين حتى نبني عادات جيدة. أكيد كلياتنا حاولنا نبني عادات جيدة ونتخلص من عاداتنا القديمة، لكن مع الأسف فشلنا. فنحن بدنا نستغل صيام الدوبامين حتى نبني هي العادات الجيدة عن طريق إنه نحن نجوع حالنا من الدوبامين، بعدين ننقل حاجتنا من الدوبامين اليومية من العادات اللي ما لها طعمة للعادات اللي عن جد هي بتحدث الفرق. فحيكون في 4 خطوات أساسية لصيام الدوبامين. أول شيء إنك أنت تكتب كل العادات اللي حابب تكتسبها بعد صيام الدوبامين على ورقة وقلم. عادات مثل حفظ قرآن، قراءة كتاب، قيام ليل، تخصيص ساعة يومية للشغل على مشروعك الشخصي، ممارسة الرياضة، دراسة إلى آخره. يعني أنت اكتب العادات اللي أنت حابب عن جد تكتسبها وتتم معك على الآن إن شاء الله. الخطوة الثانية إنك أنت تحدد يوم يكون عندك فيه عطلة وتكون جدي بهذا اليوم. يعني تقول أنا هذا اليوم اللي بدي أعمل فيه صيام الدوبامين، وعن جد تكون جدي فيه، ما تمزح. مو إنه تقول والله يا في طلعة خلاص كنسلها، لا بدك تكون جدي مع الموضوع. الخطوة الثالثة هون ببلش الشغل. متى ما وصلت أنت على اليوم اللي قررت تعمل فيه أنت صيام الدوبامين، حتفيق من الصبح بكير وحتمنع حالك من أي شيء بيجيب لك دوبامين. باختصار يعني لا تمسك موبايل ولا تفتح لابتوب للآخر، يعني لا فيسبوك ولا يوتيوب ولا واتساب ولا تويتر ولا بطيخ مبسمر. وحتمنع حالك من القراءة، وحتمنع حالك من أي شيء بيسلي لك، حتى الأكل اللي بشهي يبرق ما يبرق، كوسة محشي ما كوسة محشي، مقلوبة ما مقلوبة، تنسخهم بهداك اليوم. حتاكل بس أكل يعيشك، يعني مجدرة بالكثير، عرفت؟ بدون بصل كمان. فهذا الشغلات الوحيدة اللي مسمح لك تسويها هي الشغلات اللي بتعيشك. وغير الشغلات اللي بتعيشك يعني شرب المي، الفوت على الحمام، الأكل، بس مسمح لك إنك تمسك ورقة وقلم وتكتب. شو ما بدك تكتب، اكتب رواية، اكتب شعر، اكتب مذكراتك، اكتب ماضيك الأسود الأبيض، شو ما كان يكون. بدك تكتب خططك المستقبلية، اكتب، وحصريا على ورقة وقلم. وخليني أخبركم شغلة، حيكون في ملل ليوم الملل، حتطق روحك، حتصير بدك تنطح راسك بالحيطان. بس صراحة إذا أنت عن جد حابب تتغير، حابب تغير من حالك، حابب تغير من عاداتك، حتى تغير مسار حياتك كلياً من شيء لشيء مختلف تماماً، أنت طالع يعني إنه أنت خلاص بدك تكسر الدنيا،
هذا الشيء اللي ممكن انت تسويه. صيام الدوبامين هو بجرب، وانا نفسي جربته وصراحه انا بلشت القناه على اليوتيوب بعد ما خلصت الصيام الدوبامين تبعي. ولما تحط راسك وتنام ويخلص هذا اليوم المعت الممل المقرف بيكون خلص صيام الدوبامين، لكن احنا ما خلصنا كل الخطوات. بيكون باقي اخر خطوه واللي هي الخطوه الرابعه، انه انت لما تفيق ثاني يوم الصبح تبلش يومك بالعادات اللي انت كتبتها بالخطوه الاولى. شو كتبت عادات؟ انك تمارس الرياضه، بلش يومك مارس الرياضه. انت ناوي كنت تخصص ساعه يوميه لمشروعك الخاص، بلش اشتغل، وهكذا. وبهالاربع خطوات انت بيكون جوعت حالك من الدوبامين، وثاني يوم لما فقت عطيت لجسمك دوبامين لكن من الشغلات المفيده. تذكروا انه كل شيء نحن بنعمله بيعطينا دوبامين، لكن نحن متعودين على كميات هائله من الدوبامين. واذا بتتذكروا معي الحلقه الاولى بسلسله العادات، واحدة من الطرق اللي ممكن تتكون فيها العادات هي التعزيز الايجابي او البوزيتيف رينفورسمنت، اللي هو عن طريق الدوبامين، انه انت شغله بتعجبك بتعطيك دوبامين فبتأدمنها. فنحن ليش ما نأدمن العادات الجيدة؟ وهيك نحن بنكون خلصنا الحلقة الرابعة بسلسلة العادات. الحلقة الجاية إن شاء الله حنحكي عن بعض العادات المفيدة، وحنحكي عن هذا الكتاب اللي هو السبع عادات للأشخاص الفعالين. مو كل الناس حتحب تقرا كتاب طويل، فإن شاء الله نحن حنلخص العادات الموجودة بهذا الكتاب ونطرح لكم إياها بالحلقة الجاية. وغير هيك بتحبوا تكتبوا لنا بالكومنتس شو بتحبوا تشوفوا على قناة بكرة أحلى، ويعطيكم العافية. السلام عليكم.